السلام عليكم خوتي خواتاتي احبابي في الله، ومرحبا بكم في قناتي دوزيف كرياسيون بوان انفوغرافي لتعليم اسرار التصميم والطباعه بالدارجه المغربيه ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشرح لكم ثاني درس واللي هو اللوغو او العلامه التجاريه على بركه الله. اول حاجه كما لاحظنا في الدرس السابق انستالينا البروغرام. هذه هي الواجهه ديالو. كنمشيو للفايل نيو، كما كتلاحظوا هما كيعطيونا العبارات بالمليمتر. هنا غادي نحولها للسنتيمتر، كيعطيونا باغ ديفو ا4 29.7. انا غادي ندير فقط 8/8. كنمشيو ايديت، مثلا غادي نسميه S1، نقل عليه. هنا كنجيو كنديرو العبار ديالنا 8 سنتيم على 8 سنتيم. الوغ كنديرو كلوز، نعاودو نمشيو ونختارو داك الاس اللي دخلنا، غادي تثبت لينا السايز. الوغ هذه هي لاباج ديالنا. باش نافيشيها هنا كنتحكموا في شحال مثلا بينا نافيشيو. انا باغا 100%، 200%، سا ديبون. انا مثلا حيت باغاكم تشوفوا ان شاء الله داكشي اللي كندير، غادي ندير 200%. الوغ كما قلنا القناه ديالي سميتها دوزيف كرياسيون بوان انفوغرافي. انا غناخذ غير الاسم الاول وندير ليه اللوغو، يعني دوزيف كرياسيون. كنمشي للاوبجي، هنا غادي نبدل، غادي ندير فيفالدي. كنطابيو غير الحرف الاولاني من الاسم ديال البوليس او الفون هو كيخرج لينا. كنديرو في السايز 72. الوغ هنا باغا نتحكم اللوغو ديالي، غادي نخرجو هنا برا باش يبان ليا البلان مزيان. كنجيب 2 كنترول اكس كنترول في، خارج نحطها هي الاولى، اف غادي نردها ماجيسكول. يعني كتشوفوا ان الفون او البوليس كيتبدل كومبليتمون. كنترول اكس كنترول في. الوغ انا كنحط وانا كنشوف لا ميزون بلاص ديالي. الوغ هنا واحد الحاجه اللي بغيت ننصحكم بها هي لونغوجيسترمون. هاد كنترول اس بغيتها تكون بحال عاده عندكم، يعني ما تبقاوش تنساو، حيت كاين شي بعض المرات تخدم تكون خدام كتبلونط عليك البيسي كلشي مشى. يعني شحال من مره وقعت لي انا بداك الشيء تعلمت كنترول اس ديما يعني ما تنساهاش، واخا غير نزيد غير حرف نسوبريمي شي حاجه ولا نزيد غير الفاصله، كنترول اس ديما. الوغ دو بريفيرونس انا كنهضر لكم كما انكم خدامين في الطباعه، وكنوريكم لي زاستوس اللي كيسهلوا عليكم الخدمه. هنايا احسن بقاو تحطوا لي فيشي ديالكم في الدي. انا غير حيت كنشرح لكم ما غادي نحطهم غير في البيرو. وشنو اخر كتكري واحد الدوسيي
بالسميه ديال ديك الشركه او لا الجمعيه او لا التعاونيه او لا لوطيل اللي كتخدموا ليه لا كونسيبسيون ديالو. مثلا انا عندي هنا دوزيف كرياسيون بوان انفوغرافي، كنكتب دوزيف كرياسيون، كنمشي كندخل للدوسي، كنسمي الفيشي لوغو، et je fais enregistrer. انا ديجا عندي السميه غادي ندير وي. الوغ دابا غادي نكملو، غنمشي للسي حتى هي غادي نديرها ماجوسكول، جو في كونترول اكس كوبي كونترول في. يعني انا قلت لكم تنعطيكم لي زاستوس اللي غيسهلوا عليكم الخدمه ديالكم. هنا غادي نبدل البوليس ديالي، غادي ندير فيه تا هما وغادي نصغر باش نعطيهم اهميه بزاف. اللوغو الا كتكريوه خاصو يكون عنده شي معنى، وعلى حساب ستيل ديال الكليون ديالكم. يعني خاصكم تصنتوا مزيان هذاك الكليان اللي جا عندكم وبغى يكري اللوغو ديالو، خاصكم تصنتوا ليه واش هو من محبي سامبل سامبليسيتي او لا من محبي المهرجان كما كنقولوا مهرجان، عند تيبغي الالوان بزاف. انا شخصيا من محبي لا سامبليسيتي. الوغ غادي نخلي اللوغو ديالي كما هكا نوار، غادي نزيدو غير لا ميزون بلاص، كنمشي غادي نافيشي الوغ رولز اولا مسطره. هنا كندير دوبل كليك باش يكبر ليا سطح العمل، كنجيب هاد الرولز غير باش نقاد هاد كرياسيون كما لاحظتوا راه طالعه عليها شويه، يعني خاصني ننزلها باستعمال الاسهم اللي في الكلافي. ودائما كنقولها ونعاودها ديما كنترول اس كنترول اس. الوغ جو في هنا الا بغيت نمسح هذا الخط اللي نزلت سامبلومون كنجي من فوق منه كندير دوبل كليك، كتخرج ليا هاد لا فونيتر، كندير ريموف يعني سوبريمي، جو في اوكي. جو في كنترول ا كنترول جي grouper, CTRL A pour sélectionner tout, CTRL G pour grouper. غادي نمشي ل align to page, simplement apply. هنا انا كما كنقول قلت لكم من قبل انا من محبي لا سامبليسيتي. الوغ غادي نخليه نوار، ولكن الاخ ديالي اقترح عليا قال لي علاش ما ديريش شي لون ديال البنات، وحرت بين الالوان. الو غادي ندير الالوان الاربعه اللي كنخدموا بهم في المطابع. شنو هما هاد الالوان الاربعه؟ اول حاجه غادي ندير شيفت كنترول جي، هادي كدي جروبي ليا باش كل حاجه نتحكم فيها بوحدها. الوغ كنمشيو للميكسور، اول لون غادي نختار هو سيون اولا الزرق. كما خاصكم كما كتعرفوا الالوان اللي كيخدموا بهم المطابع هما ار في بي ولا سي ام جي ان. حنا اغلبيه كيخدم بالسي ام جي ان لي كوش. هاد لي كوش علاش لي كوش؟ هادشي يعني ماشي الاختصاص ديالنا، ولكن غادي نشرح لكم شويه، يعني نعطيكم بعض التفاصيل. هاد لي كوش فاش كيتطبع لينا الحاجه، يعني
داك اللي في السيد اللي في لاتولي كل كوش كيدوزها بوحدها، يعني النوار كيدوزو بوحدو، كتب الزراق الصفار اكسيتيرا. الوغ غنمشي للسواتش، كنجي لهاديك ميك داك اللون اللي كرييت في ميكسور، كنجليسيه للسواتش. علاش؟ باش اونغوجيسترا ليا داك اللون كيبقى عندي وقت ما بغيتو نحتاجو، وقت ما احتاجيتو نلقاه. عفوا الوغ كما قلت لكم غنخدم سي ام جي ان ماجونطا. كنرد هادي كنمشي للجون حتى هو كندير ليه 100%، يعني هادو هما الالوان نت كما كنقولوا نقيه 100%. والاخر اسود. الو غنمشي للكتبه ديالي اللي كتبت ديجا، نكليكي على 2 كندير ليها سيون اف ماجونتا سي يلو ولا صفر جون. الاخر ندير لونيغ. الوغ هذا هو اللوغو ديالي اللي كرييت بالنسبه للقناه ديالي. بالنسبه لهاد لي فونيتر الا ما لقيتوهمش ديما كنمشيو لويندوز هنا اوبجي دوكيمون، يعني راه ديجا انا مافيشين عندي. اللي ما تافيشاوش عنده يمشي غير. الو وصلنا للنهايه ديال الدرس ديالنا لهذا اليوم، والى اللقاء في درس لاحق بحول الله.